خوتي خواتاتي، صباحكم مبروك من سوق ثلاثاء مدينة الخميسات. جينا اليوم نباشروكم ونبشروكم بالثمن ديال الحوليد العيد، الخروفه والخروف، الخروف الصردي، الخروف الاحمر، النعجه الكسابيه، المهم كل شيء ان شاء الله باذن الله في هذا الفيديو هذا. نخليكم مع اثمنه الحولي في سوق ثلاثاء مدينة الخميسات. السوق اخوت اليوم راه عامر، الخير موجود والجودة موجوده، اللهم بارك. انتم كتشوفوا من مورايا كيفاش دايرة الدعوه. يلا نبداو الفيديو ديالنا، تحياتي لكم جميعا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مباشرة اليوم من سوق ثلاثاء مدينة الخميسات مع واحد الكساب، اللهم بارك، عنده غير الخروف الصردي. حنا غادي نشوفوا الثمن شنو تيقول، والمهم نخليكم اخوتي مع الفيديو والخير تبارك الله. السلام عليكم خويا، كي داير؟ بخير، صحيحه مزيان. خويا شحال عطاوكم في هذا الخير هذا؟ انا خويا 110 جملة. وبالنسبة للخرفان هنايا السن شنو دايرين اخويا؟ انا خويا 42. انتم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي الخرفان السردي، اللهم بارك، داخل اليوم لسوق ثلاثاء مدينة الخميسات. المهم كاين كما كتشوفوا معنا خوتي اثنين والرباعي، وكاين سنان الحليب، اللهم بارك، والله يسخر لهذا الاخ هذا هو. المهم احنا غنتواصلوا معاه ونشوفوا الا غيخلي النمرة ديالو، يخلي الرقم ديالو. مرحبا بكم خوتي اللي بغى يتواصل معاه. المهم الجودة كاينه، الخير اللهم بارك. المرقد اخويا اش من المرقد؟ قبليين اخويا، مرقد قبليين اخوتي، هنا النواحي ديال مدينة الخميسات. المهم نخليوكم تشوفوا. اللهم بارك. هذا اثنين اخوتي. اللهم بارك والله يسخر لهذا الاخ هذا. خويا تخلي لنا النمرة ديالك. قول اخويا النمرة. 06 06 61 61 61 61 51 51 58 58. بغا شي حاجة مرحبا بك. المهم خوتي خواتاتي اللي بغى شي حاجة يتواصل على هذا الرقم، هذا الرقم هذا غادي نحطو لكم في صندوق الوصف وفي التعليق المثبت. مرحبا بكم خوتي خواتاتي معنا، نشجعوا هاد الناس ديال القطاع الفلاحة والكسابه الصغار، اللهم بارك. شكرا لك اخويا، شكرا لك خويا، الله يحفظك. شوفوا معنا خوتي خواتاتي هادو واحد الخروفات سنان الحليب، خروفات ديال الحليب. حنا غنطرحوا الاسئلة على الاخ اللي شاد هاد الغنيمات هادو، هما الله يسخر ليه، نسولوه على الثمن ونشوفوا الثمن شنو كيقول. السلام عليكم خويا، شحال عطاوك اخويا الثمن؟ 31. والبيع شحال اخويا؟ شحال طالب انت؟ 35. 35. الله يسخر لك اخويا. تخلي لنا النمرة ديالك اخي ولا بلاش؟ بلاش. خريفات اخوتي ها هما، اللهم بارك. واحد السلعة هي تلاقينا مع واحد الاخ، واحد الكساب الله يسخر ليه، كيدير غير الخروفات، كيدير غير الخروفات سنان الحليب، ها هما اللهم بارك. حنا غنسولوه ونشوفوا الثمن شحال عطاوه شحال كيطلب هو، والله يسخر لكم ويسخر للجميع خوتي خواتاتي. المهم غنشوفوا السلعة كيفاش دايرة وغنسولوا الاخ واش باين. مسكين يعيط دلوقتي، ما عندوش يعيط، كلشي يعيط. شحال اخويا عطاوكم الثمن؟ 32 و500. 32 و500. وشحال البيع ديالهم اخويا؟ 32 ماشي 38. 32 32 و500. والبيع ديالهم شحال اخويا؟ 35. كما سمعتوا معنا خوتي خواتاتي عطاوهم 32 و500 والبيع ديالهم 35. اللهم بارك والله يسخر لهاد الناس هادو. ما تخليو لنا النمرة اخويا ولا كتجي غير السوق ديالك؟ تخلي النمرة؟ ما كنجاوبش. شنو؟ غير على النمرة، غير على النمرة التليفون. المهم كما كتشوفوا خوتي السلعة راه مليحة تبارك الله، اللهم بارك، والله يسخر لكم ويسخر لهاد الناس هادو هما. شوف الخير تبارك الله، اللهم بارك. ها هي الخروفه السردية، اللهم بارك، تاع البروش، اللهم بارك. الله يسخر اخويا، الله يسخر لكم. المهم السلعة ديال الدرويش راه كاينه اليوم، اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا خوتي خواتاتي، اللهم بارك، واحد الخروفات سنان الحليب مليح تبارك الله اللي داخل اليوم السوق ديال الثلاث ديال مدينة الخميسات، اللهم بارك. دعيو مع ديك السبب اخوتي الله يسخر ليه. خوتي. خواتاتي. المهم مع واحد الكساب تلاقينا معاه، عنده شي خرفان هنايا، اللهم بارك، سنان الحليب، سنان الحليب. حنا غنسولوه اخوتي نشوفوا الثمن شنو داير، شحال عطاوه. ها انت بخير اللهم بارك. بالنسبة للثمن اخوتي عطاوه 75 وهو كيطلب 80. الله يسخر ليه اخوتي، ودعيو مع هاد الكساب هذا، هو نعاونوا الكسابه الصغار تا هما، اللهم بارك. هانتوما كتشوفوا اخوتي الثمن عطاوه 75 وهو طالب 80. خرفان سنان الحليب اللهم بارك، واحد الخروف اللي من ليه اللي ماشي على حسابهم، هذاك بوحدو. واحد الخروف اللهم بارك سنان الحليب، سولو مولاه الثمن شحال عطاوه وشحال طالب هو باش يبيع. شحال عطاوك اخويا الثمن؟ انا اخويا 64. وشحال البيع ديالو اخويا؟ 74. سنان الحليب ياك اخويا؟ الله يسخر لك اخويا. واحد الخروفات اللهم بارك عند واحد الكساب، دعيو معاه بالتيسير والله يسخر ليه. شحال اخويا الثمن عطاوك اخويا؟ 96. عاطين 96 اخوتي في هاد الخروفات هادو اللهم بارك. والثمن ديال البيع شحال اخويا؟ 120. شحال اخويا؟ نقول 120. 120. بالنسبة للثمن اخوتي خواتاتي تيقول 110 باش باغي يبيع. الله يسخر ليه اخوتي ودعيو مع هاد السيد هذا هو، اللهم بارك. شكرا خويا الله يحفظك. خوتي خواتاتي هادو واحد جوج خرفان سنان الحليب، الثمن اخوتي عطاوهم 82 وكيطلب فيهم مولاهم البيع ديالهم 94 ياك، 94 اخويا. الخرفان هما اخوتي المليح تبارك الله اللهم بارك، السردي تبارك الله. هادو سنان الحليب هاد الجوج هادو، وهادو اخويا هادو عاطين 5000 درهم 100. هادو عاطين فيهم اخويا اخوتي 100 5000 درهم، ها هما اللهم بارك. البيع ديالهم شحال اخويا؟ 110. البيع ديالهم اخوتي 110، طالب 110 مولاهم الله يسخر ليه اخوتي. دعيو مع هاد السيد هذا الله يسخر ليه. الله يسخر اخوتي، الله يجيب لهم التيسير. دعيو مع هاد الناس هادو هما، نسولهم على الرقم ديال التليفون الا كانوا يخليو لنا شي نمره ولا شي رقم اللي بغى يتواصل معاهم مرحبا. بالنسبة للنمره اخوتي 07 07 22 22 17 17 07 07 22 22 17 17 22 22 97 97. تكون عندنا في سلا، بغى شي حاجة في سلا مرحبا اخوتي. المهم كما سمعتوا خوتي خواتاتي مرحبا بكم عند هاد الناس هادو هما، والله يسخر لكم والله يسخر للجميع. في واحد الخروف حولي سنان الحليب، الثمن ديالو اخويا اخوتي الثمن اللي عطاو السيد 56، هو كيطلب عطاو 56 وكيطلب 60. دعيو مع السيد اخوتي قولوا له الله يسخر. ها انتم كتشوفوا تبارك الله الخير كيفاش داير. المهم اخوتي السلعة راه مليحة تبارك الله، داخله سوق 3 اليوم. المهم كاين الخير وكاين الثمن راه في المتناول كيبان ليا. الله يسخر لك اخويا. شوفوا معنا اخوتي هادو واحد جوج خرفان، اثنين عطاوه 152 وكيطلب هو الثمن اللي كيطلب اخوتي 180. وانتم الخير تبارك الله، شوفوا كيفاش داير. عطيني 152. الله يسخر لك اخويا. امين اخويا بارك الله فيك شكرا. واحد جوج خرفان سنان الحليب عاطين فيهم 104 ومولاهم تيقول الثمن، مولاهم طالب فيهم 130 اخوتي. سنان الحليب خروف سردي اللهم بارك. ها هما الخرفان اخوتي كما كتشوفوا. دعيو مع هاد السيد هذا هو، قولوا الله يسخر، الله يسخر ليه. المهم اخوتي هادو واحد النعجات كسابيات، تلاقينا مع واحد الاخ بالصدفة هنا في السوق جايب واحد السلعة اللهم بارك، النعجه الكسابيه السردية. المهم هو غيعطينا واحد المعلومات عليهم اللهم بارك. شحال عطاوكم اخويا؟ عطينا 30. 30. وشحال البيع ديالهم اخويا؟ قطعناهم 36. مقطوعين ب 36. الله يسخر لكم اخويا. شنو دايرين في السن؟ كاينه الستاتيه وكاينه الجموع وكاينه الرعية. الله يسخر لكم اخويا. كما كتشوفوا معنا اخوتي النعجه غير السردية الكسابيه، اللهم بارك. دعيو مع هذا السيد هذا الله يسخر ليه. المرقد اخوتي ديال هاد الغنم هذه هي المرقد ديالها قنزره. دعيو مع هاد السيد هذا الله يسخر ليه. انا غنشوف الا بغى يخلي النمرة، الا بغى يتواصل مع شي واحد فيكم ولا هذا مرحبا. بالنسبة للنمره اخوتي انا غنفتي عليكم 07 11 11 11 11 41 41 75 75. عاود اخويا. 07 11 11 07 11 11 41 41 75 75. الله يسخر لك اخويا والله يسخر لجميع المسلمين، وشكرا خويا الله يحفظك. معنا خوتي خواتاتي هاد جوج خرفان هادو اللي من هنا، سنان الحليب، هادو تباعو تشراو تخداو هاد الصباح هذا هو. المهم انا غنقول لكم الثمن ديالو. هاد جوج خرفان هادو اللي من هنايا الثمن ديالهم اخوتي خواتاتي باش تخداو 160 160. هاد الجوج هادو، هذا وهذا، هادو هما غادي نسولو. هاد الخروفات هادو هما غنسولو على الثمن ديالهم ونشوفو. هاد الخروفات هادو اخوتي راه تا هما مبيوعين، راه مخليهم مولاهم هنايا، مازال ما عرفناش الثمن. المهم نعرف الثمن غنخليه لكم. وشكرا خوتي. دعيو مع هاد الكساب هذا والله يسخر ليه. واحد الخرفان داخلين غير الحمر تبارك الله، البرقي الحمر ولا شتي البرقي ولا شتي يقولوا. المهم الحمر عاطينهم 76 وكيطلب فيهم مولاهم 90. اللهم بارك. المهم حنا نديرو دوير على السلعة الله يسخر ليهم. شوفوا كما كتشوفوا معنا السلعة تبارك الله مليحة، عاطينهم 76 وهما كيطلبوا 90 جملة. اللهم بارك. كما قلنا خوتي عطاو 76 ومولاهم كيطلب 90. خوتي خواتاتي حتى لهنا كانت نهاية الفيديو ديالنا، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، وشكرا لكم على المشاهدة.